مازالوا ساهرين معنا في هذه الليلة. المنتخب الوطني انهزم بثلاثية كاملة، انهزم أمام ميسي الذي سجل ثلاثية كاملة ويعادل رقم كلوز ب 16 هدف في المونديال أو في على مر التاريخ في مشاركته في المونديال، سجل 16 هدف. منتخبنا الوطني انطلق جيدا في المواجهة لكنه لم يصمد أمام حملات رفقاء ميسي وثلاثية كاملة. هل هذه النتيجة الثقيلة ستؤثر على باقي المشوار؟ هل هي مجرد كبوة جواد؟ كل هذا سنحاول أن نحلله في حصة المونديال اليوم في الصبيحة وليس في السهرة بعد نهاية المباراة مباشرة. 3-0 من تسجيل ليونيل ميسي الذي هزم لوحده رفقاء أو أشبال بيتكوفيتش. علي بن شيخ، البداية بك. النتيجة كانت ثقيلة، وكنت تقول قبل بداية المباراة أنه اللي يهمنا ليست مباراة الأرجنتين بل التأهل للدور الثاني. هل هذه النتيجة لم تكن منتظرة، ولو أنه بالنظر لمجريات اللعب ارتكبنا الكثير من الأخطاء؟ نجمو نقولوا ما كناش نستناو ben score de 3-0 quand même. قلنا au moins نسيو نديروا المجهودات اللي لازم ونسيو نلعبوا، لان انا قلت لك من الاول وانا نقول لك بلي ما تهمناش الارجنتين، حنا نحوسوا كيفاش نتكاليفياو. باش نتكاليفياو نسيو نديروا tout notre possible باش نسيو نديرو ال nul او ما نخسروش ب un score pareil. ولهذا شفنا بلي لعبنا ضد فريق منظم كما يلزم الحال، عنده الحلول تاعو، دائما يصيبهم. الكره تخرج من الدفاع لوسط الملعب، les milieux terrain يجيو يدومونديو les balles parce que عندهم des solutions، يجو en triangle، toujours la solution vers la troisième personne، c'est-à-dire troisième joueur، يجيو يدومونديو، عندهم عندهم حلول. الخدمة هذه فيها اللي فيها الحلول يلعبوا، وميسي ما كان لا نهضروا عليه لان لكن اين ما مشاتش الامور للمنتخب الجزائري، رغم انه البداية لم تكن كارثيه، يعني كنا en place من الناحية التكتيكيه، لكن بمرور الوقت؟ كي بدينا c'est vrai كنا غالقين كاع المساحات وما خليناهمش يتنفسوا. هما حوسوا يدخلوا من الوسط، يحوسوا على ميسي، كنا غالقين. C'est vrai كنا ناجحين في هذيك، ولكن ناجحين mais ما حبطناش حتى كرينا des occasions de but ولا ما. ما عدا الهدف الذي رفض بداعي. إيه، خلينا en dehors du but، bon، à part ça، mais le reste من بعد au fur et à mesure بدات الامور تنحل، لانهم بعد هما تغلبوا علينا، داونا كاع الملعب، ال milieu terrain داوه، هما sont accaparés du milieu terrain، ولاو يمشيو الكره كما يلزم الحال. ومن بعد كاين الغلطة تاع ال premier but، لان ال joueur اللي مد لميسي كسر la ligne. خطوط، نعم. بوداوي ما قراش le jeu parce que بوداوي اليوم كان خارج. لو كان قرا le jeu هذا كان هو اللي intercepté، جازت عليه الكره. و deuxième اللي غلط في هذا ال but كان c'est مندي. انت كي جازت la balle، ميسي حكم الكره ورايح بها، علاش تولي له اللور؟ عنده طبيعة يولي اللور، روح ليه انت كاين بن سبعين. كنت متخوف من مندي منذ البدايه. انا قبل في l'émission قبل ما يبدا الماتش. كلمت قلت بن سبعيني، ولو انه حتى بن سبعيني بدنيا ما كانش جاهز 100% اليوم. مش عليه، mais بن سبعيني ما يديرلكش الماتش كيما موالف يدير، لان عنده شحال ما لعبش. شهر ونص. عنده هذيك رجلو peut-être خايف شوية عليها ممكن، ولكن لعب شوية ب l'intelligence تاعو، كان يبريسي، كان يعرف يبلاسي روحه. Mais مندي le premier but يا اخي ما ترجعش للور، ميسي ولا ترجع للور خلاص، ما تنجمش تعرف كاع مين راح يحطها. هذه غلطه. À partir du moment اللي زاد ماركاو لك ال but خلاص، من بعد الوسط داوه complètement، ولاو يمشيو بعقلهم، يجريو في المقابلة ويستناو le bon moment باش يزيدوا يسجلوا. C'est une équipe très très bien organisée. احنا المهم اليوم ما نحب ما كان لا نقولوا شكون لعب مليح شكون ما لعبش مليح ولا parce que لازم نحن رانا نحلوا على كل. Enfin انا نقول لك فلان لعب مليح فلان انا اليوم l'équipe sur le plan jeu ما دارتش كيما موالفين نشوفوها، كيما نحبوا حنا ما شفناهاش. هذه ال milieu terrain كان غايب، بن طالب absent. بوداوي absent، كان شايبي ومازا هما اللي كانوا يسيو يديروا le jeu شويه. ولكن حنا دوكا، علاش قلت لك هكذا؟ c'est-à-dire il faut دوكا، انا نظن il faut maintenant penser au prochain match. مع الاردن. مع الاردن. il faut logiquement، في ال football والو parfois la logique ما تكونش، on va essayer de gagner مع الاردن، parce que تربح ماتش ودير match nul تجوز sûr. sûr، 4 نقاط. انا من الاول وانا نقول لك نتكلم على la qualification، ما نتكلمش على الناس تتكلم تقول لك نربح الارجنتين، ندير match nul. c'est difficile هذا le pari هذايا. واضح سي علي، راح نبقاو معاك بعد قليل. نروحوا للميلود جديات. قبل ان نفصل بالتفصيل الممل، كيف هي قراءتك اليوم على العموم لما حدث للمنتخب الوطني؟ شفنا مراحل متباينة في المباراه، نفرحوا ونقولوا بدينا مليح، بعدها الهدف، جاء الهدف، قبل هذا جاء هدف شيبي الذي رفض. نهاية المرحلة الأولى لم تكن على أحسن ما يرام، بداية الشوط الثاني كنا في المستوى، ثم تسجل علينا الهدف الثاني، خلاص، ومن بعد لقينا روحنا asphyxiés. شنو هي قراءتك او اسباب هذه الهزيمة الثقيلة حسب رايك؟ شوف رضوان، تكلمنا قبل المقابله، تكلمنا خصوصا على وسط الميدان رضوان. قلت لك لو فزنا بوسط الميدان وما ارتكبناش اخطاء وما خليناش مساحات للفريق الخصم، لانها تحب ولا تكره رضوان راك تلعب ضد فريق عالمي، لاعبين ذو خبره كبيره، عندهم امكانيات كبيرة رضوان. لو لاحظت مدافعين تاع الارجنتين كيفاش يخرجوا بالكرة وفي لكن ال rythme كان بطيء شويه. ال rythme بطيء، ولكن في 30 متر الاخيرة كانوا يسرعوا في الهجمات تاعهم رضوان، وتحسهم باللي متفاهمين في les combinaisons بيناتهم، تحس شغل يشوفوا في بعضهم، donc كاين des automatismes. donc رضوان هما تغلبوا علينا، اما على غرار ال10 دقائق الاولى اللي كنا bien en place، ولكن بعد تسجيل الهدف للفريق الارجنتيني نظن باللي الدفاع تاع وسط الدفاع والدفاع كنا كارثة رضوان. نظن نهار اللي يتغلبوا عليك في وسط الميدان والفريق الارجنتيني ماشي في اللاعب اللي كان ثقيل رضوان، كانوا يسيروا في المقابلة على حسب ال rythme تاعهم. هما رضوان كانوا يلعبوا يكونسيرفيو بالعقل من اللور، وين يغتنموا الفرصة في 30 متر الاخيره، وين تشوف ميسي l'accélération تاعهم. نظن باللي نظن النقطة السوداء اليوم وسط الميدان رضوان. هزيمة تعتبرها مستحقه يعني؟ رضوان منطقيه. احنا تكلمنا رضوان، احنا تكلمنا كما تكلم لك علي، فريق الارجنتيني فريق عالمي. احنا تكلمنا قبل الحصه، قلنا ماذا بينا نلعبوا مقابله في المستوى اللي تخلينا ندخلوا في المونديال. احنا ما يهمش النتيجة رضوان، ولكن بالطريقة هذه نظن باللي تدخل بعض الشك لل groupe، المجموعه. لل groupe، حتى للمناصر البسيط هذا اللي كان معلق امال كبيرة على اللاعبين. ولكن احنا نظن ما نحشموش بالخساره هذه. الاخطاء اللي درناهم امام فريق الارجنتيني لازم نتفاداوها في المقابلات القادمه. احنا ما زالت عندنا deux matchs، ان شاء الله rectifier، وان شاء الله المدرب ثاني يشوف الاخطاء ويشوف الاشياء اللي ما مشاتش، واللي يكون احسن واللي يكون يميريتي باش يلعب في المقابلة القادمة ان شاء الله هو اللي تفضل سي. انا على كل حال كنت مديت رايي في la manière de jouer، sur le plan système de jeu. انا كنت حاب يلعب 5-4-1. يعني بثلاثة في l'axe. نعم، لان الارجنتين la force تاعهم يجوزوا من الوسط، هذه وحده. ثانيا، انت كي دير قويري avant-centre وما يعيلكش كاع les arrières centraux تاعهم، ما يجريش موراهم. je préfère 5-4 1 ويلعب هذاك بوعلي ولا عموره ديرو en pointe. عموره مقار يبريسي سي يديرون. يقلق الدفاع. et en même temps راك كنت نتكلم ونقول الوسط ما لازمش يديوه كاع الوسط. كي نقول الوسط بال milieu و l'axe central. ال premier but جا من تم، وال troisième but من تم، وال deuxième. لا، في ثلاث اهداف من المحور. كاع من في زوج من l'axe. كاع من l'axe. لو كان كانوا ثلاثة من تما، كما قلت لك 5-4-1، صعب له هكذا، parce que واحد يساكريفي روحه. ممكن المدرب يقول لك ما حبش يلعب بطريقة دفاعية محضه. لو تلعب دفاعية هذه، انتم عندكم هذه العقلية تاع دفاعيه، parce que يلعب 5-4-1 دفاعيه، non. كي تلعب 4-4-2 كاع نقولوا دفاعيه كيف كيف. Mais انت الناس كي تلعب quel que soit le système، كي ت récupérer الكره تما اللي تبان الهجوم، كاع ياتاكيو لوخ. شفنا الاتليتيكو دو مدريد اللي هما معروفين بالدفاع تاعهم، ولكن كي تكون عندهم الكره يوليو بسبعه بثمانيه في القدام. احنا هذه هي اللي كنا نقولوا نحضروا بلي لازم نغلقوا لهم الوسط، يعني من الوسط حتى la défense تاعنا، bon. أمين أكسس، قراءتك لهذه الهزيمة الثقيلة التي لم تكن منتظرة صراحة. صحيح وش قال ميلود جديات وعلي بن شيخ، أننا واجهنا فريق كبير، فريق أقوى منا، لكننا كنا سهلنا له المأمورية باش فازينا علينا بهذه النتيجة. ربما، ولكن حتى احنا كنا طامعين اكثر، اكثر agressivité اكثر. كما قلنا شفنا تشكيله، كانت تشكيله متوازنه. شفنا l'équipe كي بدات ال10 دقائق الاولى en place، شعرنا باننا نملك الامكانيات للوقوف في وجه المنتخب الارجنتيني، لكن بمرور الوقت شفنا مستوى اعلى. رضوان، كي تتكلم على التشكيلة المتوازنة بطبيعة الحال، لكن على أرضية الميدان شيء اخر. عندما يكون عندك ثلاث لاعبين بين ال 11 خارج الاطار، راح يفوسيو لك le jeu. صحيح، من اللاعبين اللي تعتبرهم بانهم كانوا خارج الاطار؟ اولهم بالغالي، ارتكب عده اخطاء من الناحيه الدفاعيه. هجوميا ما ساعدش، خاصه على الرواق الايمن. ثانيا بوداوي خارج الاطار تماما. بوداوي ما عقلناش، ماشي بوداوي اللي كنا نشوفوه في المباريات السابقه. وثالث لاعب قويري اللي ما عطى اي حلول للهجوم تاع المنتخب الوطني. كذلك بن طالب نوعا ما. يعني وسط الميدان. وسط الميدان كذلك. حتى حاج موسى لم يكن في المستوى. يعني جايك حاج. في ثلاثه، نحسب ثلاثه هذوما. لا، حاج بالغالي. حاج موسى، انت يا حاج موسى كي ما تعطيلوش كورات، ما تلحقلوش كورات quand même. وكي تقول لي حاج موسى ما تلحقلوش كورات، نقول لك ايضا قويري كي ما تلحقلوش كورات، بما انه قويري حطيته مع الثلاثي، حطيته مع بالغالي اللي ما كانش في المستوى، نوافقك، وبوداوي ايضا وقويري. لكن انا نقول لك ماشي غير ثلاثه، sur les 11 rentrants، les 11 joueurs اللي دخلوا، ربما تقريبا نصف التشكيله كانت خارج الاطار. قويري احنا ما نتكلموا عليه من الناحيه الهجوميه. تكلموا عليه. من الناحيه الدفاعيه ما قلقش les défenseurs، خلاهم يلعبوا à l'aise. كل ما يحكموا les défenseurs يلعب برايح، وكون عموره ولا لاعب واحد اخر على الاقل ممكن يجيني شويه هذا. من الجانب الدفاعي. نعم، واصل امين. على العموم فوز مستحق للارجنتين، نقولها بكل صراحه، بكل جداره واستحقاق. طبعا هذه ما يختلفوش فيها، صح. كما نقولوا عرف كيفاش يسير المقابله، لعب على حسب le rythme ديالو. يطلع وقت ما يحب، ينقص. يهبط وقت اللي يحب. القوه ديالو كانت في 30 متر الاخر. حنا كنا تكلمنا في les coulisses، كنا نشوفوا في المقابله، كي تشوف انت كيفاش الطريقه اللي يخرج بها، انت تبان لك ببطء، لكن يعرف كيفاش يبني من الوراء الى وسط الميدان، يلحق عنده كما نقولوا 30 متر الاخر يطلع في السرعه. لهذا كانت السرعه في التنفيذ، وكان تشوف انت الهدف الاول ب la passe العموديه éliminات ست لاعبين. تقريبا، صحيح. ماشي تقريبا، ست لاعبين، بقاو اربعه les défenseurs. وثاني كذلك لازم نقولوها اليوم بكل صراحه، ما عندناش حارس مرمى. انا تكلمت عليها ونزيد نقولها اليوم بكل موضوعيه. اليوم الحارس المرمى، تلقينا زوج اهداف. انا نقول باللي الدفاع ما ال premier but بن سبعيني ومندي يسالوا في الهدف مع حارس المرمى، parce que حارس المرمى كان قادر يتصدى. دائما les buts جاونا من l'axe. parce que علاش؟ ما كاش ضغط على حامل الكره. ميسي يحكم الكره، انت دوكا ميسي راهو جاي خلاص قريب ل 20 متر، 25 متر، علاش تولي للوراء؟ تخرج. شفنا بن سبعيني ومندي مولي للوراء. لا، رحت لازم تضغط على اللاعب. لهذا سهلوا المأمورية، وميسي راك تتكلم على احسن لاعب في العالم. ما تعطيلوش المساحات هذو، خاصة قريب للمرمى. مرمى، نعم. لهذا ثاني زيدان، لا لا، شفنا الهدف الاول كان قادر، déjà قاسها، يتحمل المسؤوليه. انا نقول ماشي 100%. لهذا انت حارس مرمى في هذا كي تشوف انت الارجنتين ما خلقوش فرص كثيره. كثيره، خاصه في الشوط الاول. خاصه في الشوط الاول. انت تحسب deux tirs، deux buts. لا لا لا، la première mi-temps خلصت 1-0. Non، نحكيك بين الشوط الاول والشوط الثاني، سما تيراو deux tirs، deux buts. ال tir الاول تاع ميسي. سجل. الهدف الثاني اللي تيراه اللاعب ماكاليستر، عاود رجعت الكره اللي ثاني يسال فيه الحارس المرمى، اللي عاود رجع الكره، ما عرفش. حتى وسط الدفاع ما كان حتى واحد في la couverture. المتابعه. هذه هي، وانا لا. وسط الدفاع هنا رضوان، يتحمل المسؤوليه. خلينا، هي كي تكون كي يتماركا البيت مشتركه. مشتركة، لكن 100%. Non، 100، parce que علاش؟ un gardien de but، انت تير هذاك، انا شفناه كان قادر يديفي ال côté، يبعد الخطوره. هو وين ولات la balle؟ ولات la balle الى وسط الدفاع و c'est vrai، ومن بعد المتابعه، ما كاش متابعه حقيقه. لهذا انا نقول باللي شوف، لعبنا ضد فريق، تكلمنا قبل المباراه، فريق جد يلعب كره جماعيه، فريق منسجم، عنده الدفاع صلب. ثاني كنا قادرين، عملنا بعض الفترات على بعض فترات ضغط العالي على حامل الكره، على الدفاع. كنا نوعا ما، ولا تشوف كي غير نديروا pression على la défense نقلقوه. نقلقوهم ويخرجوا الكره الى التماس، يعطونا الكره. لهذا انا جاب لي ربي ما امناش بروحنا، كان تخوف نوعا ما. وثاني عندنا مشكل عندما كما نقولوا نضيعوا الكره في ال20 متر الاخير او 30 متر منطقة في الدفاع، في المنطقه تاع الارجنتين، باش نعاودوا نولوا كاين تحول بطيء. تحول بطيء. بطيء جداً، كلمتك، قلت لك ضد هولندا كانت عده مرات. عطينا لهم احنا الفرصه. عطينا لهم احنا الفرصه. واضح. خلينا نروح لسامر عماري اللي راهو très très déçu، رغم انه قبل اللقاء كان متفائل بتحقيق نتيجة ايجابية وبالتشكيله التي دخلت. ما الذي حدث اليوم سمير العماري حسب رايك؟ اولا نتيجة مخيبه تضع الفريق الوطني في موقف صعب dès le début du tournoi. رانا في au pied du mur، انا لازم نرياجيو ضد الاردن ولازم نربحوا ضد الاردن، donc on s'est mis la pression. il faut dire la vérité، on a joué ضد فريق اقوى منا، سير المقابلة كما يريد، سجل اهداف في اوقات، يعني اوقات حساسه، كسرت المنتخب الوطني. نظن ان احنا تكلمنا على الكثافة في ال milieu de terrain و l'agressivité sur ال milieu de terrain، fallait être présent. فهذه ما كانتش، وهذا نقطة استفهام. وال milieu تاعنا ثاني كان l'attaque تاعنا يعني فوضوية شويه. فوضويه. on n'a pas on a il y avait pas cette maîtrise، il y avait pas cette rapidité، on était très lent. المنتخب الوطني كان غايب. وهنا انا نتساءل كيفاش لاعب كيما ميسي نطلقوا له، نخلوا له مساحات. مساحات، ولو أنه مساحات. لعبنا comme si on savait que l'Argentine était supérieure à l'Algérie. Un entraîneur est censé avoir un plan pour stopper les forces تاع l'adversaire. هنا شفنا ميسي دار واش يحب، دار واش يحب، ماركا بيت. رغم انه كان في بعض الفترات لا يظهر. لا يظهر، ولكن كي يحب ياكسيليري، يماركي لنا dans l'axe، كيما قلت trois fois dans l'axe، c'est la facilité. وتزيد نقول لك، parce que faut dire la vérité، الارجنتين اليوم لعبت تاع ال rythme تاع الجزائر، ربحونا 100. انا je pense pas هذا هو le volume de travail، le volume de jeu تاع الارجنتين réel لعبوا. يعني rythme اللعب تاعهم اعلى، ولكنهم سيروا اللقاء. سيروا المقابله. اللاعبين خيبوا. انا كنت je m'attendais mieux de بن طالب، de بوداوي، de مازا، de حاج موسى، surtout même البدلاء اللي دخلوا ما جابوش le plus. il fallait au moins sauver l'honneur par un but. je pense que اليوم ما كناش في الاطار. انا والله غير ça me rappelle un peu la défaite تاع نيجيريا في la Coupe d'Afrique، c'est la même. اليوم ما كناش بالسوء اللي لعبنا به امام نيجيريا. نسبيا، ولكن c'est la même impression، on a l'impression كاين فرق بين الارجنتين، وفرق في المستوى، وهذا المستوى مازال ما لحقنالوش. واضح سي علي، نعم، خليني. اسمح لي، اسمح، شوف، كي تلعب كيما لعبنا même les débuts، هذيك 10 minutes كانت ما تهضرش عليها. بصح حنا كي تلعب avec un avant-centre كيما قويري، لازم، قلتها لكم قبل ما نبداو l'émission، لازم les milieux terrain و l'arrière latéral droit لازم تلعب كيما شت الارجنتين en triangle، لان عندك avant-centre ما يدومونديش في القدام. شوف هما لوتارو مارتينيز هذاك، شفت كيفاش يدوموندي les balles في ال trou. les appels. فرق هو الفاريس كي دخلوا تاع راح يجي يلعب معاهم بالون، يخرج البالون ويلعب. mais حنايا ما كاش لي ni بوداوي sur le côté droit، ni واسمه بالغالي. يحوسوا يلعبوا هكذاك صغيره، parfois y a même un encombrement، alors que لو كان يدوموندي un avance، اللي يروح يدوموندي، كي تمدلو la balle او يروح يجري يشدها وانت تزيد تلحق مع الاخر صحابك، vous pouvez maîtriser le jeu. عندهم حنا لا لا، نقعدوا ندوروا لتما، واش نديروا؟ نعاودوا نرجعوا للور و ainsi de suite. Lorsqu'une équipe ما يدورش بن طالب وبوداوي في milieu terrain، خلاص قتلت l'équipe. Milieu terrain ما يدورش، deux joueurs ما يدوروش، قتلت. خروجهم كان متاخر جدا. ايه، ما كانوا قادرين يخرجوا في à la mi-temps. بالغالي sur le plan offensif ما جاب والو هكذا، sur le plan défensif نجم تقول غانا ما جاب والو. انا je m'attendais que يخرجوا، يدخل حجام، ne serait-ce que le plan défensif صحيح و شرقي لا، ما تعتبرش شرقي؟ شرقي la force تاعو هو كي يقلع يجري، la force تاعو elle est dans son physique، لان كي يولي يدافع vite وكي يطلع لقدام، ولا ما يقولوا ماهوش 100% physiquement، donc ما نجموش نهضروا عليه في هديه سوا سوا. Donc حنا هنا هادو ما داروش. même ايت نوري علاش par moment يحكمها ويحب هو يروح، mais ما يعطيلوش الحل القويري، ما يعطيلوش. Tu te mets في une position وين parfois يجينيه مع في le dribble تاعو. Un avant-centre، il est censé يروح في دار les arrières centraux باش يوبليجيهم يتفتحوا، باش l'axe central باش يتنفتح، باش عندك les solutions. من بعد انت تدور تمد منا ولا تروح ولا ما كاش هذا الشيء هذا. هما la force تاعهم كانت هما شتهم يلعبوا triangle. شوف، باش ما نغلطوش رضوان، حنا l'Amérique du Sud من زمان زمان كانت البرازيل هي اللي يقول لك يمشيو بالبالون، يرقدوك كما نقولوا، تريك تريك، تقول انت راهم يمشيو، بصح à partir du 30 mètres تاكسيليرا الحال. ما تفهم والو. l'Uruguay برك، l'Uruguay deuxième mi-temps مع يمشيو البالون، بعد le rythme يتبدل. الارجنتين كانوا هما يمشيو بعقلهم، انا نستنى فيك، هم عارفين في les moments اللي لازم ياكسيليري، لان عندهم لان شوف، يحكمها les défenseurs كي يحكموا ballon، l'axe central تاعهم كي فرق علينا، واش يدير؟ Les milieux terrain يجيو يجريو يدومونديو البالون، يروح منا يروح منا، عنده ثلاثه. Toujours عنده حلول. Solutions، وعندهم parfois même la solution ال quatrième joueur من الهي. حنايا نحكم بالون مندي، يجيه مازا ولا يجي اي joueur او قدامه ربي 4 mètres، 10 mètres، 5 mètres، لا لا، يعاود يدور باش يعطي يعطي البن سبعيني. علاش هنا يخاف ياخذ le risque يعطي له، alors que وحده il faut lui donner، كي تزنقه يرجع لك. هنا هذا هو الخوف. الارجنتين ما عندهمش هذا الخوف هذا، هما يلعبوا كذا ومن بعد à partir de 30 mètres، 35 متر، اما عارفين واش يديروا. ثاني même احنا ال rythme يطلعوا. الهجمات تاع وين صنعنا الخطوره، les passes كاع في l'intervalle لعبناها واحد ثلاث خطرات ولا اربعه. جابت نتيجه. هذا هو المشكل بيننا وبين الارجنتين. الارجنتين les milieux terrain تاعهم ياخذوا l'initiative، يلعبوا الكرات العموديه. حنا لا، حنا نخافوا، حنا الكرات كاع عرضيات. عرضيه. Latéral. نعم. لا لا رضوان. ميلود. رضوان. كاين حاجه رضوان، هل تكون عندك ثقه في الامكانيات نتاعك كي تلعب فوق ارضيه الميدان؟ علاش كانوا يجوا les joueurs تاع الارجنتين؟ علاه المدافعين تاع الارجنتين عندهم الحلول؟ لان لاعبين الوسط تاع الارجنتين ولا المهاجمين كامل يجوا يلعبوا، كامل باينين. Par contre احنا يا رضوان، احنا 80% من التشكيله كانت غايبه. كاش كانوا كاع رفضوا هذا اللعب. ربما شيبي اللي كان شيبي الشوط الاول. شيبي ومازا. تراجع في الشوط الثاني. شيبي ومازا، عندك 20% اللي كانت بالك شويه. حتى في تغييرات رضوان، حتى التغييرات اليوم ما عرفناهمش. ما نتكلموا على المدرب تاع الشوط الثاني تاع تغييرات، يبدل يبدل. ما كانوش في اليوم المستوى. اليوم نظن خلاصه المقابله تاع اليوم اننا كنا خارج الاطار. الفريق الارجنتيني عرف كيف يسير المقابله، لعب باقل جهد، فاز بالمقابله كما حب هو، طلع النسق وهبط النسق كما حب هو. نظن كانوا يميريتيو. ما علينا احنا الا نعاودوا ان شاء الله نسقموا الصفوف تاعنا، نبريباريو les matchs اللي مازالوا. المقابله هذه لازم ينساوها. لازم تكون في طي النسيان ويسع عليك. نقول لك انا كلام اللي راح نقوله لك هذا انا لي، انا نهضر على نفسي، ممكن هما ولا اللي يشوفنا. انا نقول لك كلام حقيقي انا عندي، lorsque une équipe de football في العالم كاع اللي تشوف تميتريزي le jeu، ça veut dire que عندهم un excellent milieu terrain. الوسط هو حبيبي، حبيت ولا كرهت. صح. حنا ما عندناش الوسط depuis شحال وحنا نحوسوا على la perle. توليفة تاع وسط ما الميدان. عندناش ال milieu terrain. هما كي تشوف الارجنتين يلعبوا، اعطيني اسماواتهم كاع milieu terrain. كي تشوف ما تقول ما عندهمش ailier droit، ailier gauche، كيما حنا عندك حاج موسى ولا فرنانديز، دي بول والمادا. كاع هذا في الوسط، بصح كاع يمشيو ال ballon و toujours la troisième personne هي اللي تروح من اللور. بلا ما نهضر على ميسي، حنا milieu terrain مازال، il faut pas نقولوا خسرنا اليوم. صح الارجنتين plus forte علينا، méritait de gagner et tout، mais حنا هذا واش عندنا، الفريق تاعنا. يعني ما لازمش نطمعوا اكثر ولا يا كيف؟ ودي، انا كي كنت نقول لك احنا ما يهمناش الارجنتين، يهمنا la qualification، نعرف واش نقولوا باش واضح. سمير العماري، لو نبداو خطوط خط بخط، بالغالي، هل عندنا بديل لبلغالي؟ صراحة بالغالي شفناه في كثير من المباريات وكان إجماع على أنه أحسن عنصر على الرواق الأيمن. صراحة حاج موسى مثلا، باش نتكلموا على الرواق الأيمن، حاج موسى الجميع كان يقول هو اللاعب الأحسن حاليا، c'est un jeune. اليوم شفنا حاج موسى لم يقدم الأداء المرجو. نروحوا للجهة اليسرى، ما عدا الشيبي اللي كان في هذه المواجهة وحتى ايت نوري في بعض فترات من اللقاء تشعر بانه لاعب ما يخافش يروح لل charbon، يدخل ولو انه كان من ذاك يكثر شوية وكانوا des tacles، راك تعرف المنتخب الارجنتيني. لكن المشكل كان في la colonne vertébrale، يعني كي نهضروا على الجهة اليمنى والجهة اليسرى. ولكن وسط الدفاع، مندي وبن سبعيني ممكن كان من après match، après une défaite pareille، هزيمة ثقيله، الان نقدروا نقولوا واش نحبوا، نقولوا لا لا لو كان لعب ثلاثه، لا لا لو كان لعب محرز، لا لا لو كان لعب عموره، لا لا لو كان جاب ماشي هكذا. جاب ونجح. نجموا نقولوا n'importe quoi، oui. نعم، بعد الخسارة لا toujours لا. يكونوا. لا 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 لا، لازم تقيم بالبزاف منافس. ماشي تقيمو تسمى تحقر روحك. لازم تعرف la force تاع هاد المنافس. la force de تاع l'adversaire.